خوتي اينما كنتم وحيثما وجدتم، مباشرة من Gare du Nord. اليوم رانا مع احبابنا هنايا في هذا الشارع، شارع مقرطع. السلام عليكم. السلام عليكم عمي صلاح. واش راكم لاباس؟ والله ربي الحمد لله. مقصرين يا خويا. والله رانا bien. واسمو الشارع هذا؟ انا في boulevard Magenta، Gare du Nord، منطقة 10، 10e arrondissement، Paris. راكم مريحين؟ انا بال bien. راكم جمعتوا كما يقولوا في رحبه. لا انا مع الحبايب. انا مع الوهراني ولا l'Algérois. اخو السلام عليكم. السلام خويا. لقيت واحد اسمها الحدود المشتركة، واش الحدود القاسم المشترك بيناتهم؟ شلف. اين طوالي الساس خويا. الجزائرية. كاع حنا جزائريين، هذاك هو الصح. ايوا حنا جزائريين الحمد لله. الشقيقة؟ شلف الشقيقة. وهران الشقيقة؟ Alger البعيدة. Alger البعيدة ضربوني بلوحه. حبيبنا واش تشوف الناس اللي يشوفوا فيك على المباشر دوك، واش تقول لهم؟ واش نقول لهم؟ واش حبيتني نقول لهم؟ à part الغربة واعرة كي ما يكونوش عندك مواليك هنايا. voilà هذا واش نجم نقول. ماشي سهلة الغربة، ماشي سهلة والله ما سهلة. كي ما يكونش والديك فاميلتك هنا هكذا c'est autre chose كاع، ماشي حاجة سهلة اللي تنجم كاع توصفها كما يقولوا. نا عيد نا رمضان ما تحسب والو. هذه هي. ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله. الوهران الباهية، الوهران الباهية. هيا خرج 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 رمزي مع خالد مع حبيبنا سموه صالح. صالح خونا. ربي يحفظكم. صالح l'Algérois تاعنا خويا. ترى الحالة والله مضاويه الله يبارك. مضاويه مضاويه. انا ابك بلي عمي صالح سيماهم في وجههم. شتم الشقيقة. اسمع بالمناسبة نحيي خوتنا في الداخل والخارج، 48 ولاية، السلام عليهم راهم يشوفوا فيكم ان شاء الله. يا حتى الان راهم يشوفوا فيك 80 واحد، 80 واحد، 80 واحد والله. يبارك السلامة كاع. تحية الناس الشلف خويا، تحية الناس 02 رجاله هنا في الغربة باش يكون فيها علمك. انا ما لقيت، انا والله العظيم ما لقيت حتى واحد من السازنه من جهة واحدة اخرى à part صحاب 02 تيزي وزو تيزي ما كان والو كاع خويا. عمي صالح الناس تاع Côte d'Ivoire هنايا، الناس Côte d'Ivoire راني خدام عندهم انا، الناس تاع Côte d'Ivoire و 02 شلاف اخويا رجاله عندهم كلمة اخويا، كي يقول لك حاجة حاجة في الغربة. الله يبارك. وهران كيف خليك وهران؟ قال لك واش هذا شاهد من اهلها. وهران وهران ركز على وهران. ركز على خويا، ركز على وهران كبيرة الله يبارك. عمي صالح انا انسان والله gentil. الله يبارك. بالي الله يبارك. عندي مده ما لقيتوش. بيبي انسان حشام وانسان تربيه. الله يحفظك ان شاء الله. قال لك سخانه في البلاد، سخانه ان شاء الله لينا وجهنا. ربي يحفظكم. في البلاد قال لك سخانه. والله عمي صالح ن demander حاجة قبل ما يسهل لي ربي انا يسهل له. والله العظيم هذه والله لينا وجميع ان شاء الله. قال لك سخانه، قال لك سخانه في البلاد. جماعة عم يعلقوا قال لك سخانه مساكن. والله مخاوذي والله. شوف البرد البرد. ازمة كشف الغطاء. البرد البرد البرد. والله البرد عمي راهي وقيله je crois راهي هنايا 13 واقيلا 12. لا راهي قل ايوا 8 je crois 8. mais ça va ça va شوية باردة. واش خويا هنا والله واش اموركم كيفاه؟ شباب واحد مثلا واحد خاوتنا يجي جديد هنا وما يعرف حتى واحد، كيف يعني تنصحوه؟ ننصحوه يجي يلقى البرباز غير هنايا. واش يروح يدير بالبرباز؟ برباز يسيب جماعته ويسيب صحابه ويسيب احبابه. انا مسكين اللي يجي جديد يسمى ما يلقاش راسه. عمي صراحة هذيك البلاصة يقدر الناس تعطي شغل les chemins وين يروح يقدر. هذه دنيا كل واحد وعنده رزقه، راك فاهم، ربي كاتب لك رزقك. عمي صراحة انا في 8 سنين، انا في 8 سنين غير 8 سنين. ركز لي 10 الشقيقة وما صحابش يتبعوا فيا. اخويا 8 سنين انا في الغربة ولا بزاف عمي صراحة. 8 سنين برك. والله 8 سنين عمي، 8 سنين هذه ما حسيتش بها. ايه كي تبقى نقول هكذا واحد يتفكرها 8 سنين هذيك ولا لا. تعيا وش بيه بزاف بزاف عمي صالح. ربي يكون مع خاوتنا ان شاء الله. رانا كاع 8 سنين هنا تما تريقلا تمشي 8 سنين. انا برك هنا 2003 انا. انا برك هو ثاني 8 سنين كنت انا تريقلا. مازال bleu كيما يقولوا العسكر، bleu bleu. والله العظيم انا عمي صالح هذا ولا la pompe يطفي النار. انا هنايا ما تحسش راسك شمال النار ولا عيط لي نجي نجري كاع واش كاين. وهذا وين والله ماك فايف، هذا شوفير، هذا ماكايفر ماكايفر نار ماك فايف. شباب بلادي كاع ضيعتوا الغربة، علاش ضيعوا؟ علاش شباب بلادي هامل في البلدان الناس؟ السبب علاش؟ عمي صالح والله عطونا السبب تاع علاش ولاد بلادي شباب بلادي هارب في الغربة، علاش؟ البلاد كلاوها خويا. انا نصيحة للشباب الجزائري اقل من 24 سنة، اقل من 24 سنة 25 سنة c'est pas la peine تحرك. اقل من 24 سنة ورجع والله العظيم خويا غير خرج من الجزائر. كاين ناس عندهم 8 سنين هنا ما داروا والو، وكاين ناس جاو غير البارح برك فرج عليه ربي. لازم يكون العقل وواحد ثابت، يكون تركيز شوية، يكون فهمه شوية، الراي كما يقول الراي ودعوا الخير ودعوا الوالدين. الراي الوالدين كي يدعوا لك خويا بالخير وين تروح وتحط رجلك في وسط البحر تخرج لك حوته تديك. ما تكسرش كاع راسك، دعوي الخير خويا. الحرقة تاع الفلوكه ماشي حاجة. C'est pas la peine. فلوكه يقولوا غير ما كان. البوطي كما يقولوا صحاب وهران الفاهيه. والنابه وكاع. واعرة. انا عندي خويا مسكين ça fait 10 من اللي راح فيها كبير عليا، ça fait 10 مسكين راح ما بان عليه لحد الان. ما بانش والله ما ça fait 14 personnes راحوا ما حد الان ما بان عليهم والو. كاش jamais اقسم بالله ما بان لي والو. والله صاحبي شكون فيكم الاخضر؟ الاخضر شكون؟ انا عرفوني. كاين الاخضر وكاين السباوي. عقلوه جابوه جبدوا قالوا يستغرب طيح علينا روسي وطيح. هذا مين عمي صالح؟ انا بالي لا عندكم شوف شقيقه والله شوف شقيقه. كلهم مرحبا بك. مرحبا بك خاوتي. المهم رانا نسلموا عليكم، نسلموا عليكم خاوتنا حبيبنا. واش تقول النصيحة لحبابنا اللي تيشوفوك؟ نقول لهم مرحبا في الغربة ولا هذيك البلاد، هذيك البلاد رايبه بزاف، ما ترفد روحك، ما ترفد راسك، ما ترفد مواليك، ما ترفد حتى واحد. عشتها بلي انا كنت مباتيني تما، c'est pour ça جيت patiner، راك patiner في البيت كل يوم عندك كاسيطه وحده تجوزها pendant 12 شهر 365 jours. واش تخدم في البلاد؟ واش كنت تخدم؟ كنت commerçant هنايا، بعد وليت نخدم عند واحد في التليفون، ربي يذكره بالخير، نويوه معروف في البيار علي خوجه، وجيت لهنايا. انا جيت بكوارطي ما رانيش، الحمد لله. الحمد لله. جيت بالفيزا تاعك؟ non جيت فيزا ومن بعد لهنا تزوجت ريقليت اموري والحمد لله. سما تنصح واحد يجيب فيزا خير؟ y a pas mieux، اذا لقى كيفاش يخلصها غير يجي، هم يتباعوا تما على راسهم. كاين اللي يبيع. عمي صالح واحد راح لي في التليفون قال لي وراك مع عمي صالح. عمي صالح معك. عمي صالح. السلام عليكم. live فيسبوك. واش راك؟ لاباس؟ رانا لاباس Gare du Nord. خويا اروح اروح اروح. انا بالي تبع الاخضر، راني مع الاخضر. يعطيك ال live، هي live تما la vidéo ديرها direct. ربي يحفظك يا اخو، مرحبا بك ان شاء الله. شوفها direct. دوك تشوفها في فيسبوك. وشنو هي؟ الله يحفظك خويا، وان شاء الله نتلاقاو ونشربوا قهوة. والله عمي صالح كش واحد يدعي لنا ربي، فما نقولوا يديك ربي يدعي لنا ربي، عندي rendez-vous. ربي يحفظك يا خويا، عندي rendez-vous. تهلا في روحك خويا. السلام عليكم. السلام عليكم. على préfecture. اسمع، حبيت ندعوك دعوه الخير عمي علي. والله عمي صالح ايه قال لي راه شوف يا خاوتي عندي rendez-vous. دعونا ربي كما دعوة الغائب مستجابة. وقت ايه دعوة غائب مستجابة، إنسان يدعي في الغيب مستجاب، مستجابة bien sûr. والدعاء عند سقوط الغيث مستجاب. قال لك حتى حنا في الجزائر لا سخانة في الجزائر، سخانة. ايه خونا بالمناسبة كاين خونا أحمد، إنسان طيب مشرف، سلموا عليه تاع روبي. ايه ça va ça va هاوليك هاوليك. ولله خونا احمد نسلموا عليك. هذا خونا احمد روبي في روبي، انسان طيب مشلف. ربي احمد نسلموا عليك خويا احمد وتحياتي لك. هذا حبيبنا شلف شقيقه، شلف يا ودي شقيقه وين تروح تلقاهم. هذا ورا، هذا ورا في روبي. روبي ربي يهنيه ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسلك اخويا الاخضر ان شاء الله امورك. يقولوا مدعونا ربي عمي صالح يرحم بابا. كثر من الدعاء، انت داني ادعي روح. راني ندعي انا ندعي صباح وحشية في الليل وكاع. ربي يقدركم خويا. الله ربي يسهلنا ان شاء الله. خويا خوتنا كاع في البلاد وكاع حنا في الغربة ان شاء الله، ونتمنى لهم كاع ان شاء الله ربي ان شاء الله يسهل عليهم كاع ان شاء الله. وعيدكم مبارك. وعيدكم مبارك. وال retard ال retard خلاص. قال لك وهران عبيها، وهران داي وهران عباك قبل عبارة. اسمع ما كانش يبغيني في الاول وكاع، راني واعر عليه. شلف مع وهران مشكلة. جاري. ربي يحفظكم ان شاء الله. نقصروا برك انا 48 ولاية خاوتنا، رانا خاوه خاوه جميع ان شاء الله. ربي واحد قلوب بين خاوه كاع ان شاء الله. ان شاء الله. العاصمة العاصمة. الله يبارك. كاع على ناس الساز وناس طوالي من الدخلة للخرجه، وكاع la famille وكاع les cousins راهم تما ان شاء الله. ربي يطلق صراحة الجزائريين راهم تما. بارك الله فيك خويا، ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله خويا، هذا ما كان. merci beaucoup. ربي يحفظك خويا. الاخضر خويا، شنو نقول لك عمي صالح؟ اخر كلمة نقول لكم حسبونا الله ونعم الوكيل. قلت لي انت داوك منا دخلوك منا، ما حكيتليش عليها. عمي صالح ولا حكيتها لك هذه؟ ايه احكي لي، عاود لي عاود لي عاود لي عاود لي. عاد واش منها، واش مش شهر هبط انا، واش مش شهر؟ مش فيه اكتوبر. ايه عمي صالح قسما بالله واش صرا لك؟ هبطت للجزائر، هبطت بسيارة normale عادية من نوع نيسان ميرانو. عمي صالح قال لي بالك يعرفوني الناس. هبطت بسيارة normale عادية، وصلت للجزائر حكموني داوني. علاش داوك؟ عمي صالح ورحت منها بالعرف. عندي زعما تاكل ونعرف ناس وكاع. وحكيت لصاحبي قلت له راني رايح وراني خايف منهم. انا ما درت والو، ما درت والو. لا ما درت حاجة عمي صالح، هي شيء مش خادم خدمة عسكرية. انسومي وعندي تاع ديال مش عارف حكاية كاش جديدة جبدوها لي تما. عمي صالح والله داوني للسيلونه. داوني باب جديد، انا Alger ما نعرفهاش، داوني باب جديد سركاجي. قالوا لي رانا نغلقوا فيه هذا المكان، نغلقوا فيه السجن هذا، رانا نغلقوا فيه. قالوا لي شدوك provisoire. يدسنوك. انا هذا message نقولوا، قال الحمد لله يا ربي خرجت فيها عرف جزائري، لا عندك عرف ولا عندك هذو الله ما يديروا لك برافي خير. شحال ضرب فيها الاخبار؟ باش ديت بزاف، شديت 6 ايام. عمي علي عمي صالح قبضني حشاك الخبشه، ناض فيه الحب مرض، وانا هبطت منها شغل مأنش مفنفن هكا زين زوين. كان ياكل بالعاني. عوقوني عمي مع انت صالح. راك الله يبارك beau gosse الله يبارك. عمي صالح انا كي هبطت مليح هذيك، انا جاي ما تزرش فيها، نقصت وكاع مرضت شوية وكاع لا دوك راني. شحال ضربت في ال cellule؟ شدوني شوا 6 ايام، داوني في البليده. باطن ربي. داوني البليده. ظلم، ظلم في الظلم. ولا غير داوني شدوني، ومن بعد قالوا لي خلص دراهم خرجوك، قالوا لي خلص 40 مليون. هذه قالوا لي الداخل في الادارة الداخل حكموني، يعني نقولها لهم والله العظيم سموني بن جبار وزايد 8 11 88 ودخلت على Alger باب جديد. هذه زبط الحق قال العالم يسمعها، هذه في الاداره. قال لك 40 مليون. قال لي حكم الدراهم وخرجني. 40 مليون هكذا. إيه، قال لي عندك الحبات نخرجك، العارف ما يدير والو معاك انت. قال لي عندك الدراهم خرجني. سبحان الله، الظلم يا اخويا، الظلم ما يخافش حقرة ربي. عمي صالح حقرة. كاين عدالة ربي ما تخافش. non، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. كاين عدالة ربي. وكل عليهم ربي. لا لا، كاين العدالة عند ربي. سبحان الله، وهنا ما حقروكش انت ما حقروكش. هذا ما يحقروش. لا، احنا نهضروا منا وهذاك البوليسي يشوف فينا تقول ورا بوليسي. مش عارف تقول. بوليسي دوك نديروا له الفيديو هذاك بوليسي. لا خلينا منها، اي شيء عندنا راه يشوف فينا. لا لا، normal عادي normal. عادي عادي. انا اعرف هنا يكوني وكاع انا اسمع من هناك الشرطة كاع يعرفوني. ما تخافش والو. ما تخافش والو. كل ما تخافش من وراك ما يشتري، ما تخافش. هما ما تخلطش فيهم. والله ما يدير عليك. حرية التعبير. عمي صلاح هذا national، هذا شغل تاع يسموهم الارانب، هذا شغل حاجة. الارانب. حنا نخافوا من la BAC اللي كما في الجزائر يسموهم البياري، ذوك الواعرين. يخلعوا فيه. ما كان هذا خرط. يرجعوا على الزوالي. هذاك ولا لا عاقلين هذا، ولا لا عاقلين هذا الشرطة ولا لا عاقلين. هذا عربي معاهم، عربي هذا. ما يأذيش عمي صلاح، والله ما يأذوش. non، ما يأذوش. لا جاو نصوروهم، ما تخافش. non، ما تخافش عمي، خاف انا هذاك مع الشلفي خويا. الشلفي انت خايف. الشلفي هنايا ناحية عسكرية سبعة. لا واري خايف. شوف live، عطيني دوكا الاخر. واش بيه خايف؟ وارز. وارز مسكين، راك تعرف او بلاش. او بلاش، المهم. بلاش واعرة. ما يعطونا الفيديو، ما يعطونا الجلوه. نقدر ان شاء الله نسجلوا اخر فيديو بندوروا الاخرين مني. ما تقدرش اللي مع عمي صالح، شوف نقول لك لا normal عمي صالح، قول لهم راني مع رمزي وما يعرفوني. ركز معايا. قول لهم راني مع الشرفي، ما تخافش. هم راعوا. شو اخر فيديو نقول لك عمي صالح. سلم على خويا. عمي صالح راه عندي 8 سنين، عندي 9 سنين، انا في قلبي حاجة. اللي راه يشوف فيا ولا اللي يسمع فيا ولا يشوف الفيديو ولا يبغي يكومونتي يكتب لي غير يفرج عليك ربي برك، هذيك كلمة يفرج ربي ولا ربي يسهل حاجة. عندها 9 سنين خاف فيها. انسان طيب اخويا الاخضر، وربي يحفظك ان شاء الله. قال لك الانسان اللي يضحك، الانسان اللي يضحك بزاف، والله غير انسان مليح بزاف. ربي يحفظك يا اخويا. هذا اللي قاطع الحزب. والله بوليس جاونا، الشرطة الشرطه، او ساكت دورة يهضر في التليفون. اسمع. لا لا مشي. عنده راهم يدوروا هنايا الشرطيش، بليك الشرطة وراهم، فبالتالي خونا لو دورة يهضر في التليفون. هو صيفط لي. او خايف، راه خايف خايف. تخاش ما تخاش، ان شاء الله ربي يستركم خاوتنا. اخي الهواري. اودي رمزي، انا رمزي. الهواري، لا رمزي، بدنا لك الهواري. الهواري صاي يضرب، لازم شايفينك والله يا صاحبي صاي. لا ان شاء الله. حكموك حكموك حكموك. ربي يحفظكم خوتي. الله يسلمك خويا. هواري تهلا في روحك. Grand Arche. تهلا في روحك. Centre commercial عندنا sortie du métro. ربي يفرج عليكم ان شاء الله. عمي صالح والله سيري قول بدون ربي. ربي يحفظكم ان شاء الله، ندوروا دوره منا ونشوف. نديروا دوره عمي صالح؟ هنا ندوروا هكذا، ندوروا هكذا، نوروا دورك. بك الشرطة وراهم. هاي الاخضر، واش هذا الاخضر؟ عجبتك البلاصة هنا؟ ما عجبتني، انا سكن هنا. عمك الشرطة وراهم يا جماعة، هواري وخايف. ما خلص عمي صالح، روح روح. انا هواري خايف. هواري تنوضوا. ان شاء الله ان شاء الله، بالك انا ثاني عارفك واقيلا. خويا اخر كلمة خويا الاخضر. عمي صالح شنو نقول لك، هذه قهوة تاعي زوله كلش فيها رخيص. هم يعرفوك؟ لا كوني هنايا. هكذا ال monde entier كاع يعرفني. ربي يحفظكم خوتي، تهلاو بعضكم. الله يسلمك. ربي يحفظكم ان شاء الله، السلام عليكم. الله يسلمك. يا عمي صالح رايح. نغلقوا الحصة. عمي صالح غير الفيديو خلصت. لا خلص، انا ريح خلص، ريح ريح ريح. خليه هو يدبر راسه. العاصمة العاصمة. هواري قول السلام عليكم رايحين. نقول على خير la prochaine ان شاء الله. اش والله les Algériens, dis quelques mots pour les Algériens. Pour nous, pour moi. Ah, vous êtes très gentil. Hein. Alors, bien sûr. Correct. ربي يحفظك يا اخويا الاخضر. السلام عليكم، ربي يحفظك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. Moi, concernant quelque chose, il Je prends encore, je prends encore. ربي يحفظك خويا العاصمة. اخويا تهلاو في رواحتكم، هذا واش نقول. الله يخليك خويا. الله يسلمك، merci beaucoup خويا. الاخضر خويا على خير. وين بتروح عمي صالح؟ نمشوا. ريا معنا عمي صالح. نعاودوا استنى نغلقوا الحصة. نديروها في الاربر في الاربر. هاي ربي يحفظك خويا الاخضر. ربي يحفظك عمي صالح، بارك الله فيكم. تحية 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 شعب الجزائري. 48 ولاية. 48 40 مليون جزائري داخل وخارج الوطن. داخل اللي في المقابر روح تحية لهم هذاك. ربي يحفظك. السلام عليكم. ربي يحفظك عمي صالح. امين. خوتنا في الداخل والخارج، تحياتي لجميع الاشقاء في كل بقاع العالم.